لو انت سنك فوق ال 20 سنه ما اعتقدش ان الفيديو ده ليك. الفيديو ده للي سنه 13 14 سنه ل 19 20 سنه. سن المراهقه هو من اخطر واهم المراحل اللي بيمر بيها الانسان، لانه السن اللي بتبدا فيه الشخصيه بتتكون وبيظهر فيه وعي الانسان بذاته وبالعالم اللي حواليه. في السن ده بيبدا الشاب او البنت يكتشفوا قدراتهم ويحددوا اهدافهم. دراسات علميه كتير اكدت ان الدماغ في سن المراهقه بيكون في اقوى مراحل النمو. في دراسه اجنبيه وضحت ان الفص الامامي من الدماغ المسؤول عن اتخاذ القرار والتفكير في المستقبل، الفص ده بيبدا يتطور بشكل كبير في سن المراهقه، وده معناه ان قدرتك على اتخاذ قرارات ذكيه والتفكير في المستقبل بتكون قويه جدا في المرحله دي. كمان علماء النفس بيقولوا ان الانسان في سن المراهقه بيكون عنده اعلى طاقه جسديه وعقليه ونفسيه، وده بيكون اكثر قدره على التعلم والتطور ومواجهه التحديات. لو استغليت الطاقه دي صح هتقدر تبني حياه ناجحه ومستقبل قوي. لكن المشكله ان الطاقه دي ممكن تتوجه في طريقين، يا اما طريق النجاح والالتزام والطموح، يا اما طريق الانحدار واصحاب السوء والتصرفات الغلط زي تعاطي المخدرات او الانحدار الاخلاقي او العنف. كل دي حاجات نهايتها خساره كبيره جدا. الطريق الغلط ممكن يضيع سنين من عمرك، لكن الطريق الصح ممكن يرفعك لفوق وتحقق فيه كل اللي بتحلم بيه. عشان كده نصيحتي لاي شاب في سن المراهقه: استغل طاقتك في الرياضه، اتعلم، طور نفسك، اختار صحابك بعنايه لان الصحبه بتاثر. ابعد عن اي تصرفات ممكن تندم عليها في المستقبل. اسال واستشير ناس تثق فيهم وما تستحيش انك تطلب المساعده. وفي الاخر سن المراهقه مش ضعف، بالعكس ده اقوى سن في حياتك. لو استغلته صح هتكون بدايه عظيمه لحياتك في المستقبل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.